إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أيها الإخوة، قبل أن نشرع في شرح درس اليوم أحب أن أجيب على سؤال يتعلق بدخول شهر محرم، وإن كنت سأتكلم يوم الغد إن شاء الله عن صيام يوم عاشوراء، لكن لأني سئلت عن دخول شهر محرم هذا العام، فنقول إن الشيخ صالح اللحيدان الرئيس الأعلى لمجلس القضاء الأعلى قد أعلن أن الشهر قد دخل يوم الأربعاء، وعليه فإن يوم 9 يكون يوم الخميس، ويوم 10 يكون يوم الجمعة إن شاء الله عز وجل. وسنتكلم غدا إن شاء الله عما يتعلق بصيام يوم عاشوراء بكلام في مقدمة الدرس إن شاء الله عز وجل. ونواصل تعليقنا على الكلام المبارك للإمام المبارك المجدد الصابر شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله عز وجل رحمة واسعة. نعم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، يقول المصنف رحمة الله عليه: اعلم رحمك الله أنه يجب على كل مسلم ومسلمة تعلم هذه 3 مسائل والعمل بهن. الأولى أن الله خلقنا ورزقنا. نعم، هذه الجملة تقدمت معنا، اعلم رحمك الله، وتكلمنا عنها أنه يجب على كل مسلم ومسلمة. قلنا إن هذا داخل في فرض العين، وأن هذا هو من العلم الذي يجب على كل مسلم ومسلمة. وهذه المسائل 3 قال فيها الشيخ: الأولى أن الله خلقنا. أولى هذه المسائل يا إخوة أن الله خلق الخلق وأنعم عليهم بالنعم، ولم يخلقهم هملا، ولم يتركهم عبثا ولا سدى، ولكنه خلقهم لأمر عظيم وحكمة عظيمة سامية فيها ربحهم وسعادتهم وفوزهم في الدنيا والآخرة، ألا وهي عبادة الله وحده لا شريك له. الله عز وجل خلق الخلق، وهذا أمر معلوم، وأنعم عليهم بالنعم، وهذا أمر لا ينكر، ولم يخلقهم هملا ولا عبثا، ولم يتركهم سدى كالحيوانات لا يؤمرون ولا ينهون، بل خلقهم لأمر عظيم فيه سعادتهم في الدنيا والآخرة،
وفيه خيرهم في الدنيا والآخرة، وفيه ربحهم في الدنيا والآخرة، وفيه فلاحهم في الدنيا والآخرة، وفيه نجاتهم في الدنيا والآخرة. وقد أخبر الله عز وجل عن هذا الأمر فقال سبحانه: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. فقصر الله عز وجل خلق الجن والإنس على عبادته سبحانه، وعبادة الله سبحانه وتعالى إنما تكون بتوحيده. ولذلك قال العلماء: معنى ليعبدون ليوحدون، أي ليفردوا الله عز وجل بالعبادة. ونلحظ هنا ملحظا يا إخوة، وهو أن الله عز وجل ربط عبادته بخلقه للجن والإنس، فربط العبادة بالخلق، وذلك لبيان أن الخالق الموجد من العدم هو المستحق للعبادة وحده سبحانه وتعالى. فالله واحد في أفعاله، فواجب أن يوحده العبد في أفعاله، يعني في أفعال العبد لا شريك معه. وهذا ربط عجيب يقود النفس إلى الأمر الفطري، ألا وهو أن المتفرد بالخلق واجب أن يفرد بالعبادة. المتفرد بالخلق واجب أن يفرد بالعبادة. وكثيرا ما نجد أن الله عز وجل يربط العبادة بالخلق: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. تأملوا في هذه الآية، بدأها الله عز وجل بالأمر بالتوحيد، وختمها بالنهي عن الشرك، وجعل بين ذلك الامتنان بالخلق. فربط الله عز وجل عبادته بالخلق: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم. ثم ذكر الله عز وجل ما خلقه للإنسان من نعم: الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. ما النتيجة؟ جاء بالفاء: فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. فنهى عن الشرك. وهذا يدل يا إخوة على هذا الربط. فالله سبحانه وتعالى هو الخالق وهو المنعم، فهو المستحق للعبادة وحده لا شريك له. ولا شك يا إخوة أن عبادة الله لا يمكن أن نعرفها إلا من طريق رسول الله صلى الله عليه وسلم. فالعبادات مبناها على التوقيف، أي على ما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم. هذا مجمل المسألة الأولى. يقول شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله: أن الله خلقنا وأوجدنا من العدم. لا شك أن الله هو الخالق وأنه الذي أوجدنا من العدم. وقد دل على ذلك أدلة كثيرة جدا. يقول الله عز وجل: هو الذي خلقكم من طين ثم قضى أجلا وأجل مسمى عنده ثم أنتم تمترون. والآيات في ذلك كثيرة جدا، والعقل يدل على ذلك، يدل على أن الله عز وجل
خلقنا، فإنا خلقنا ولا شك في هذا، فنحن مخلوقون، ولا بد أن قد خلقنا من شيء، ومن المعلوم أن لم نخلق أنفسنا، فلم يبقى إلا أن الله عز وجل هو الذي خلقنا. وهذا المعنى هو الذي ورد في قول الله عز وجل: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. هذه القسمة إما أن خلقنا من غير شيء، وإما أن نحن الخالقون، والأمران باطلان عقلا، فلم يبقى إلا أن الله عز وجل هو الذي خلقنا سبحانه وتعالى. قال الشيخ رحمه الله: ورزقنا. هذا القرن العجيب بين الخلق والرزق من فقه شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله عز وجل، ومن تبحره في كتاب الله عز وجل، فإن هذه هي طريقة القرآن، كما سمعنا في الآية التي معنا: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. هذا الخلق الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء، هذه نعمة الرزق، فالله عز وجل رزقنا، فالله خلقنا ورزقنا، وربط الأمر بعبادته بخلقه ورزقه لنا، فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. والأدلة على أن الله عز وجل رزقنا كثيرة جدا، كما قال الله عز وجل: إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. والمعلوم أن العقل يدل على ذلك أيضا، فالطفل في رحم أمه يرزق، ولا يتمكن أحد من الوصول إليه، فمن الذي رزقه؟ الذي رزقه الذي أوجده، الذي رزقه الله سبحانه وتعالى. فالعقل يدل على أن الله عز وجل هو الذي رزقنا. نعم. قال رحمة الله عليه: الأولى أن الله خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا. نعم، هنا يا إخوة كأن سائلا سأل فقال: الله خلقنا ورزقنا، فلم خلقنا ورزقنا؟ هل خلقنا وتركنا هملا؟ فكان الجواب: ولم يتركنا هملا. فهو سبحانه خلقنا ورزقنا لأمر عظيم، فلم يتركنا سدى لا نؤمر ولا ننهى، بل أمرنا ونهانا، وهذا واقع مدرك. يقول الله عز وجل: أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو. إذا علمتم أنا خلقناكم ورزقناكم لغاية وأنكم إلينا راجعون، فاعبدوا الله عز وجل لا إله إلا هو. هذا معنى الآية. ويقول سبحانه: أيحسب الإنسان أن يترك سدى؟ هذا إنكار، الاستفهام إنكاري. أيحسب الإنسان أن يترك سدى لا يؤمر ولا ينهى؟ ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى. وهذا تذكير ببديع صنع الله عز وجل وعظيم لطفه بهذا الإنسان. هذا الإنسان الذي يتكبر عن عبادة الله عز وجل، ما أصله؟
ألم يك نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى. فهذا من لطف الله عز وجل بهذا الإنسان، فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى من رحم واحد. يأتي هذا ذكر وتأتي هذه أنثى، وهذا من رحم واحد وبطريق واحد. وهذا من لطف الله عز وجل بعباده، جعل منهم ذكرانا وإناثا من رحم واحد ومن طريق واحد. من الذي فصل بينهما؟ ومن الذي أعطى هذا خلقه وهذا خلقه؟ إنه الله سبحانه وتعالى. يقول الله عز وجل: أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ يعني كان الأول مسلما فكان الإلزام، أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟ فالإنسان راجع إلى الله، خلق ليؤمر وينهى، خلق ليعبد الله، ثم هو راجع إلى الله، فهذا بدءه وهذا منتهاه. وإذا علم الإنسان أنه خلق لعبادة الله وأن منتهاه أنه يبعث، فكيف يترك عبادة الله ويتعلق بالدنيا؟ هذا بدءه وهذا منتهاه. فهو خلق ليعبد الله، ثم يبعث ليحاسب، ثم المستقر إلى الجنة أو إلى النار. قال الشيخ: نعم. قال رحمة الله عليه: بل أرسل إلينا رسولا نعم، هذا جواب لسؤال. قال الشيخ: ولم يتركنا هملا. فكان السؤال كيف لم يتركنا هملا؟ فكان الجواب: بل أرسل إلينا رسولا. أرسل إلينا رسولا، ونحن معاشر أمة محمد صلى الله عليه وسلم أرسل إلينا أعظم رسله، فالمنة علينا عظيمة. أرسل إلينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم يتلو علينا الآيات ويعلمنا الحكمة ويزكينا وينذرنا ويبشرنا، يهدينا الله به صراطه المستقيم. وهذه سنة الله في الناس، يبعث إليهم الرسل كما قال الله عز وجل: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. فلست عجيبا من الأمر، فهذه سنة الله، يبعث للناس الرسل. ولماذا يرسل الرسل؟ كما قال الله عز وجل: رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. إذن الله عز وجل خلق الخلق ولم يتركهم هملا، وذلك بأن أرسل إليهم رسلا. ما وظيفة الرسل؟ مبشرين ومنذرين، لإقامة الحجة على الخلق ولهدايتهم الصراط المستقيم. إذن ربنا سبحانه وتعالى أكرمنا
بأن أرسل إلينا خاتم رسله محمدا صلى الله عليه وسلم. نعم. قال رحمة الله عليه: فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. نعم، الله عز وجل خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا، وذلك بأن أرسل إلينا رسوله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ليأمرنا وينهانا، يبين لنا طريق الجنة وطريق النار. فما من شيء يقربنا إلى الجنة إلا بينه لنا وأمرنا به، وما من شيء يقربنا إلى النار إلا بينه لنا ونهانا عنه. فمن أطاعه دخل الجنة، لأن طاعة النبي صلى الله عليه وسلم طاعة لله. يقول الله عز وجل: وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. فطاعة الله وطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم طريق الرحمة. ومن كان دون الرسول صلى الله عليه وسلم فإنه يطاع بطاعة الرسول، ولذلك يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. وأولو الأمر من جهة الأصل تطلق على العلماء والحكام. أطيعوا الله وأطيعوا الرسول، فكرر الفعل مع الرسول صلى الله عليه وسلم، لكن مع ولاة الأمر وأولي الأمر منكم. وفي ذلك إشارة إلى أن من دون الرسول صلى الله عليه وسلم لا يطاع إلا بطاعة الله وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم، فإنما طاعتهم في المعروف، فلا يطاع إمام ولا يطاع شيخ ولا يطاع قائد ولا يطاع حاكم ولا يطاع أمير ولا يطاع وال إلا في طاعة الله، يعني في غير المعصية، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: على المرء المسلم السمع والطاعة ما لم يؤمر بمعصية، فإن أمر بمعصية فلا سمع ولا طاعة. والله عز وجل بين لنا أن طريق الرحمة هو طاعة الله وطاعة الرسول صلى الله عليه وسلم، وأمرنا بالمسارعة إلى الرحمة والمغفرة، فقال: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. كيف نسارع؟ بطاعة الله وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم. فطاعة الله وطاعة الرسول صلى الله عليه وسلم هي طريق الرحمة. فمن لم يطع رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه لم يطع الله، ومن ادعى أنه يطيع الله وهو لا يطيع رسول الله صلى الله عليه وسلم فإنه كاذب، كما قال الله عز وجل: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. يقول العلماء: البرهان على طاعة الله طاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم، فلا تتحقق طاعة الله إلا بطاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. يقول الله عز وجل: ومن يطع الله ورسوله
يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك الفوز العظيم. فجعل الله عز وجل طاعة رسوله صلى الله عليه وسلم مع طاعته طريق الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من أطاعني فقد أطاع الله، ومن عصاني فقد عصى الله، متفق عليه. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة، ومن عصاني دخل النار. وفي رواية: ومن عصاني فقد أبى. رواه البخاري في صحيحه. فمن أطاع النبي صلى الله عليه وسلم دخل الجنة بدليل الكتاب والسنة. وقد جاء عن جابر رضي الله عنه أنه قال: جاءت الملائكة إلى النبي صلى الله عليه وسلم وهو نائم، فقالوا: إن لصاحبكم هذا مثلا، أي إن للنبي صلى الله عليه وسلم مثلا، فاضربوا له مثلا. ما مثله؟ فقالوا: مثله مثل رجل بنى دارا وجعل فيها مأدبة وبعث داعيا، فمن أجاب الداعي دخل الدار وأكل منها، ومن لم يجب الداعي لم يدخل الدار ولم يأكل. إلى قولهم: فالدار الجنة والداعي محمد صلى الله عليه وسلم، فمن أطاع محمدا صلى الله عليه وسلم فقد أطاع الله، ومن عصى محمدا صلى الله عليه وسلم فقد عصى الله. هذا المثل ضربته الملائكة للنبي صلى الله عليه وسلم، فالله جعل محمدا صلى الله عليه وسلم طريقا إلى الجنة، بعثه داعيا إليها، فمن أجابه واتبع سنته دخل الجنة وأكل من نعيمها، ومن لم يجبه لم يدخل الجنة. قال الشيخ: ومن عصاه دخل النار. وهذا تقدم معنا في ضمن ما ذكرناه. وأيضا ورد في قول الله عز وجل: ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين. فالذي يعصي الله ورسوله ويتعد حدوده متوعد بهذا الوعيد الشديد. نعم. قال رحمة الله عليه: والدليل قوله تعالى: إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا. نعم. الله عز وجل يأمرنا ويعظنا ويحذرنا في هذه الآية. الله عز وجل في هذه الآية يأمرنا ويعظنا ويحذرنا. فالله عز وجل يأمرنا بطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم، ويعظنا بقصة فرعون مع موسى عليه السلام، ويحذرنا من معصية الرسول صلى الله عليه وسلم حتى لا يكون مصيرنا مصير قوم فرعون. فالله عز وجل يخبر أنه أرسل إلى أمة محمد صلى الله عليه وسلم رسولا هو محمد بن عبد الله شاهد عليهم بأعمالهم، ثم قال: كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا، أي فلا تعصوه كما عصى فرعون موسى فأخذناه أخذا وبيلا. يعني لا تعصوا محمدا صلى الله عليه وسلم حتى لا تدخلوا النار
ولا تعرضوا أنفسكم للعقوبات الآجلة في الدنيا. وهذه المسألة العظيمة التي بدأ بها شيخ الإسلام رحمه الله عز وجل، هذه المسائل الثلاث مسألة ممهدة للمسائل التي تأتي بعدها. فما يأتي من المسائل هو كالمرتب على هذه المسألة. نعم. قال رحمة الله عليه: الثانية أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك مقرب. أن يشرك معه أحد. أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد في عبادته، لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. نعم، هذه المسألة الثانية. وهذه المسألة الثانية يا إخوة فيها تحقيق للمسألة الأولى، فالمسألة الأولى كالمقدمة لهذه المسألة. فالله الذي خلقنا ورزقنا وأنعم علينا بالنعم، وأعظم هذه النعم أن أرسل إلينا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم وأمر بعبادته، لا يرضى سبحانه أن يكون معه شريك في عبادته، فالعبادة حق لله وحده. فكما أنه تفرد بالخلق وتفرد بالإنعام وأرسل إلينا محمدا صلى الله عليه وسلم، فإنه لا يرضى أن نشرك معه غيره. قال الشيخ أن الله لا يرضى أن يشرك معه أحد، وأحد نكرة في سياق النفي فتعم. ثم قال الشيخ: لا ملك مقرب ولا نبي مرسل. لا ملك مقرب إلى الله سبحانه وتعالى ولا نبي مرسل، فضلا عمن هو دونهما. أعلى المخلوقات الملائكة المقربون والأنبياء المرسلون. فإذا كان الله عز وجل لا يرضى أن يشرك العبد معه في عبادته ملكا أو نبيا، فمن باب أولى من كان دون ذلك. والدليل على أن الله لا يرضى أن يشرك معه غيره أن الله نهى عن الشرك، وما نهى عنه الله فإنه لا يرضاه. يقول الله عز وجل: وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا. المساجد تبنى لعبادة الله، فلا تدعوا مع الله أحدا. وأحد كما قلنا نكرة في سياق النفي، في سياق النهي، وسياق النهي وسياق النفي واحد، فتعم كل أحد. فلا تدعوا مع الله أحدا. ومعنى لا تدعوا مع الله أحدا لا تدعوا مع الله كل أحد. وقال بعض أهل العلم إن المقصود بالمساجد الأرض، إن المقصود بالمساجد في الآية الأرض، لأن الأرض جعلت لأمة محمد صلى الله عليه وسلم مسجدا وطهورا، أي أن الأرض كلها لله. وإذا كانت الأرض كلها لله فمن المستحق للعبادة؟ الله سبحانه وتعالى. فلا تدعوا مع الله أحدا. وبين الله عز وجل أنه لا يرضى بالشرك والكفر ولا يرضى عن الكافرين، كما قال الله عز وجل: إن تكفروا فإن الله غني عنكم ولا يرضى لعباده الكفر وإن تشكروا يرضه لكم. الله يرضى بالتوحيد ولا يرضى بالكفر والشرك بنص القرآن. وسيأتينا إن شاء الله
بيان أن كل ذنب يقع تحت المشيئة إلا الشرك، إذا مات عليه صاحبه فإن الله لا يغفره، كما سيأتي إن شاء الله عز وجل. نعم. قال رحمة الله عليه: الثالثة أن من أطاع الرسول ووحد الله لا يجوز له موالاة من حاد الله ورسوله ولو كان أقرب قريب. هذه المسألة الثالثة مسألة متعلقة بأمر عظيم، سنتكلم عن مقدماتها ثم نجعلها مدار درسنا في يوم الغد إن شاء الله عز وجل، لأن شأنها شأن عظيم لا سيما في هذا العصر. بعد أن ذكر الشيخ رحمه الله عز وجل تحقيق التوحيد وبغض الله للشرك، تكلم عما يتعلق بالمشركين. فإذا كان الله أمرنا بتوحيده وكان الله لا يرضى عن الشرك، فما موقفنا من المشركين؟ فهذه هي المسألة الثالثة. يقول الشيخ: من أطاع الرسول ووحد الله. هذه الجملة المراد بها الحث على الامتثال، كما في قول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر. لماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم تؤمن بالله واليوم الآخر؟ من باب التهييج والحث على الامتثال. فالشيخ هنا يحث على الامتثال فيقول: إن كنت مطيعا للرسول صلى الله عليه وسلم موحدا لله فلا توالي الكفار. فهذا فيه حث على الامتثال. ومن جهة أخرى المراد أن يبين الشيخ أن ذلك من مقتضيات التوحيد، وأن هذه المسألة من مسائل التوحيد الكبار. إذن لو قال لنا قائل: لما صدر الشيخ رحمه الله كلامه بقوله أن من أطاع الرسول ووحد الله فلا تجوز له موالاة من حاد الله؟ قلنا لوجهين. الوجه الأول الحث على الامتثال، تهييج الإنسان ليمتثل، كما تقول للشخص مثلا: إن كنت تحبني فأجب دعوتي، من باب تهييجه ليجيب الدعوة. والوجه الثاني لبيان أن هذه المسألة من مقتضيات التوحيد، وأنها من مسائل التوحيد الكبار. لا تجوز له موالاة من حاد الله. الموالاة هي المحبة والنصرة والتأييد من أجل الدين. وإن شاء الله في درسنا في يوم الغد سنبين أن محبة الكفار ليست درجة واحدة، فمنها ما هو كفر، ومنها ما هو معصية، ومنها ما لا يتعلق به التكليف، وسأبين ذلك إن شاء الله في يوم الغد. فالمقصود بالموالاة هنا المحبة والنصرة والتأييد للكفار لكفرهم. فلا يجوز للمسلم أن يحب الكفار لكفرهم، ولا يجوز له أن يحب الكفار لدنيا يرجوها، أو لأمر دنيوي، أو لمعصية في الكافر. وسنفصل هذا ونبسطه إن شاء الله. لا يجوز للمؤمن أن يحب الكافر لكفره،
وهذه درجة سنتكلم عنها غدا إن شاء الله. ولا يجوز للمسلم أن يحب الكافر لدنيا. بعض الناس يقول أنا أحب هذا الكافر لأنه يعني يفي بالعهد، لأنه شريكي، لأنهم منظمون، الكفار منظمون فأنا أحبهم، أو أحب لأنه شريكي وهو مخلص لي، أو أحب لأنه لاعب كرة، لدنيا، إما لدنيا يرجوها أو لأمر دنيوي أو لمعصيته. يحب الكافر لأنه مطرب، فنان، ممثل كبير، ويقول أنا أحب فلان، وبعضهم يكتب على فنيلته أنا أحب فلان لمعصيته ليس لكفره. كل ذلك حرام، لكنه ليس درجة واحدة، وسأفصل هذا بأدلته في مجلس الغد إن شاء الله عز وجل. ولا يجوز للمؤمن أن يناصر الكفار لدينهم. ومناصرة الكفار مثل محبتهم، ليست درجة واحدة، وسنتكلم عنها إن شاء الله أيضا. ولو كان الكافر أقرب قريب له. لماذا؟ لأن الكفار حادوا الله ورسوله، والمحادة، محادة الكفار لله ولرسوله، لها معنيان عند أهل العلم. المعنى الأول أنهم أخذوا حدا وجانبا، وجعلوا المسلمين في جانب آخر، فجعلوا بينهم وبين الله ورسوله صلى الله عليه وسلم حاجزا فاصلا. فالمحادة من الحد، والحد هو الحاجز بين الشيئين. هذا المعنى الأول. والمعنى الثاني أن المراد بمحادة الكفار لله ولرسوله صلى الله عليه وسلم أنهم جعلوا بينهم وبين أولياء الله الحديد والنار، فقاتلوا المسلمين وأعدوا العدة لقتال المسلمين وعملوا بذلك، وهم لن يرضوا عن المسلمين حتى يردوهم عن دينهم. وهذا هو الأصل في الكفار. ولذا وجب على المسلم أن لا يحب الكفار ولو كان الكافر أقرب قريب، ولو كان أبا أو أخا أو نحو ذلك. وإن كنا سنتكلم إن شاء الله في درس الغد أن الأب والقريب يتعلق به جانبان: جانب الدين وجانب القرابة. فيتعلق به جانب يتعلق بالدين، ويتعلق به جانب يتعلق بالقرابة. وقد يبغض المسلم أباه لكفره، ولكنه يحبه محبة فطرية لكونه أبا، ولا تناقض بين الأمرين كما سيأتي إن شاء الله عز وجل. وهذا هو المعروف بالولاء والبراء. ولا شك يا إخوة أن للولاء والبراء منزلة عظمى في الإسلام، وقد عده علماء السنة من مسائل الأصول الكبار، وذكروه في كتب العقيدة. وهذا الأمر وهذا الموضوع مع أهميته وقع فيه الخلط الكثير عند بعض المسلمين،
واختلطت فيه المفاهيم وتباينت فيه المواقف، لا سيما في هذا الزمان الذي جعل أهل الأهواء فيه الولاء والبراء مطية لأهوائهم، فإذا كان يخدم أهواءهم أعملوه وغلوا فيه، وإذا كان لا يخدم أهواءهم عطلوه. والذي نراها اليوم في بلدان المسلمين من جرائم كبرى، ومن أسف أنها تنسب للجهاد، فيدعي أصحابها أنهم أهل الجهاد والهجرة أو أهل سلفية التكفير والجهاد أو نحو ذلك. ما هذه الجرائم التي روعت المؤمنين إلا بسبب الخلط في هذا المفهوم وما يتصل به من مفاهيم، كما سنبين إن شاء الله عز وجل. وسنذكر في درس الغد مواقف الناس من الولاء والبراء، وكيف يعني أن الناس وقفوا مواقف شتى مبنية على هوى أو على سوء قصد أو على عدم علم. وهذا ما سنشرحه غدا إن شاء الله، لأني لا أحب أن أفصل هذه المسألة، فالمسألة فيها أمور مهمة جدا يجب أن تفقه، لأن كثيرا من الناس قد جعلوا هذه المسألة مصيدة لشباب المسلمين لإيقاعهم في الفتن والبلاء. ولذلك سنجعل درسنا كله غدا إن شاء الله عن هذه المسألة، ونبين فيها إن شاء الله أمورا من الأهمية بمكان في هذا الأصل العظيم. ولعلنا نقف هنا ونجيب عن شيء من الأسئلة ثم نستأذن الإخوة إن شاء الله عز وجل. نعم.